السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم نقدم لكم واحد قفز في واحد الخاصية، شي حاجة جديدة وماشي بعيد على الاخرين، ولكن المهم شي حاجة شي شوية في واحد الابتكار يتعلق بالعلو ديال السرير مع حاشاكم ديال الفضلات، الفراشة ديال الفضلات. بلاستيك inox 100% inox، ما كاينش فيه شي حاجة ديال الحديد، يعني 100%، ما تيشدش فيه لا عيار لا والو وما تيتصداش. هو ديال السطيله، الى قل السطيله، طائر الحسون. والناس تيقولوا لي غاليين القفوزه ديالك، راه الا كان inox راه هو اللي مغلي، راه ماشي انا. inox الا كان ما تيتصداش، راه كاين اسم inox وكاين ال inox، كاين اللي عنده الاسم ديال inox وفيه الطابع ديال 316 L، ولكن راه ماشي 100% inox. المهم خص الواحد يحضي مع هاد الخاصية. انا فاش نمشي نشري سلك inox ماشي لي بحال ال inox، inox واخا 316 L، ولكن راه تندي معايا بزاف ديال الحوايج باش نعبرو وتنعرفو واش inox ولا لا، واش يتصدى ولا ما تيتصداش. المهم الثمن ماشي مشكل، نقدر نتفاهم مع الناس، غير هو ما يعتبروش بحالو بحال القفوزه الاخرين. الا كانوا تيعتبروه بحال الشكل ديال الصبليون ولا ديال الشينوا ولا ديال الطاليان ولا هادي، داكشي galvanisé، راه مصبوغه بال galvanisé او مصبوغ بالصباغه. خصكم تعرفوا هاد القضية، واخا تشوفوا بيض ها ال nickelage. المهم الناس شحال من واحد مساكن تيبقاو فيا تيشريو بالفونده ديالو 250 260 درهم، وفي الاخر تيلوحوه ما تيبقى يسوى حتى 100 درهم. هذا هو القفيز، ها هو القفيز بالعقيق ديالو ديال العود، بلاستيك inox ديال الهند 100%، ما تيتصدى ما والو. يعني تلوح عليه العيار يجليسي ويطيح الارض، والاخرين راه تلوح العيار تيشد فيه شي شوية. ها هو اللي تيتعلق التاج ديالو، عنده ديال الوقافه هنايا معليها بالعاني على قبل يبقى الطير ديما مهزوز الفوق. ها هما هادو، ها الباب ديالو عنده وليتين بانت. ها الخلف ديالو. عاد نوريكم الميزة اللي فيه. ها الظهر دايما المعيلفه دايما تتخرج من لهنا، تخرجها تعاود تشد بلاصتها. الخاصية اللي فيه ها هي هادي، موالفين اي واحد تيدير فيها السلك نازل حتى لهادي. شوفوا مزيان، هادي هاد التحتانيه ديال القفز، la base ديالو، la base التفريشه ديالو تتكون فيها التقابي، هادي فيها غير جوج ديال التقابي. غتقولوا لي علاش؟ ساهله، ها انتم هنايا encastré، ها هو هذا هو اللي ولا واخد الخدمة ديال هادي، بحال تسلفنا من ما بين هادي وواحد l'espace. هادي هي الخاصية اللي فيه، وهذيك l'espace انا نقول لكم علاش. ها انتم دابا هنايا خاوي، ها هو يلا تيدوز منه صبعي، يعني راه ما يمكنلوش يطير منه الطير، راسو ما يدوش. ها الخاصية اللي فيه، ها انتم باش يجي العلو ديال الفراشة هادي حاشاكم ديال الفضلات تجي بعيدة على السرير باش الطير من القارو ما يوصلش للميكروبات les déchets ديالو. ها انتم الا حيدنا القفل، ها هو نحيدو مثلا. هادي ديال الفضلات. تيبقى عاوتاني هنا ما يمكنلوش يدوز طير حيت كاينه هادي. ها السرير ها هو تا هو inox. دابا البعد بين السرير وهذا كاين تقريبا غادا 4 سنتيم، 4 سنتيم ما يوصلش، جوج لتحت يقدر يوصل. ماشي بحال شي قفوزات يتباعوا في السوق، كاين السرير نازل للبانيو سنتيم بيناتهم، الطير راه يبقى يبخشش ويرون وياكل في les déchets حاشاكم ديالو، ولا نسيتيه ولا هو تيعشق داكشي. كاين الطير اللي تياكل داكشي. ها انتم، ها السرير، ها coulisse، ها هي الفراشة ديالو. الى عبرتوها، علاش خلينا داك l'espace خاوي؟ على قبل انه ها القفل، هاد l'espace راه ها السرير ها فين، ها l'espace هنا وهنا، هادي وهادي، ها espace vide، يعني كاين من هنا لهنا وعاد 1 سنتيم هنايا، يعني غادا 4 شي 3 و6 ولا 3 7 مليم كاينه من هنا لهنا. ها التحت ديالها. le charme ديالو فيه les couleurs بزاف، العكيك بزاف. اما كاين بعض الناس اللي تيحسب ليهم هادشي راه غير بحال ديال السوق، وهذا ماشي بحال هذا تيتقام غلا، وكاين مغلى منه هو ديال الفانكي. اللي بغى الفانكي عاوتاني راه كاين مغلى منه، كاين غلا من هذا، هو نفس السلك ولكن الفانكي في la matière غلا من هذا. والسلام عليكم، دوزو بخير ان شاء الله.